اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا عبيدك، اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، عدل فينا قضاؤك، ماض فينا حكمك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء همومنا، وذهاب غمومنا وأحزاننا. اللهم اجعل القرآن العظيم لأمراضنا شفاء، ولأسقامنا دواء، ولذنوبنا ممحصا، ولنا من النار مخلصا. اللهم أسكنا به الظلل، وألبسنا به الحلل، واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين. واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين، وعند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين. اللهم اجعله شاهدا لنا، ولا تجعله شاهدا علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في كتابك، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، وأولها وآخرها، وعلانيتها وسرها. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم تب علينا يا خير التوابين، اللهم تب علينا يا الله. اللهم وفقنا للتوبة النصوح، اللهم وفقنا للتوبة النصوح. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الصالحين، اللهم اجعلنا من الصادقين، اللهم اجعلنا من المخلصين، اللهم اجعلنا من المهتدين، اللهم اجعلنا من المحسنين، اللهم اجعلنا من المخبتين، اللهم اجعلنا من الطائعين، اللهم اجعلنا من الصابرين، اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا رضا لا سخط بعده يا الله في هذه الليلة المباركة. اكتب لنا الخير والقبول لأعمالنا يا رب العالمين. اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك.
اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم خذ بنواصينا إلى البر والتقوى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والصمم والبكم وسيء الأسقام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق والنفاق والكفر والشرك والفقر وسيء الأخلاق. يا أرحم الراحمين، ارحمنا في هذه الليلة أجمعين، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم يسر لنا كل أمر عسير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا شفاء لا يغادر سقما، فإنك أنت الشافي شفاء من عندك يا رب العالمين. ينزل على كل مريض وينزل على كل مبتلى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من ابتليته منا بسحر أو بحسد أو بعين، اللهم ففك عنه سحره واكشف عنه السحر يا ذا الجلال والإكرام. ربنا الذي في السماء تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، أنت رب الطيبين. اللهم كما رحمتك في السماء رحمتك في الأرض، أنزل علينا رحمة من عندك وشفاء من عندك وعافية من عندك وحصنا من عندك وحرزا من عندك. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحت أقدامنا. اللهم أعذنا من مكر الماكرين وكيد الكائدين وسحر الساحرين وحسد الحاسدين وعين العائنين. اللهم من أرادنا بسوء فإنا نجعلك في نحره ونعوذ بك من شره. اللهم اجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب الأرض والسماوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا مستغفرا إلا غفرت له، ولا حقا إلا نصرته وأظهرته، ولا مظلوما إلا نصرته وأيدته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا ظالما إلا قصمته. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا يا قوي يا عزيز يا جبار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم يا ربنا كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره وأحسن عمله وأحسن ختامه، ومن كان منهم ميتا فأكرم نزله ووسع مدخله
وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم ارزقنا الاستعداد للقائك، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت نجاة من النار. اللهم وفقنا لأعمال صالحة تنير بها قبورنا وتؤانس بها وحشتنا وتدافع عنا في قبورنا وتشفع لنا يوم الوقوف بين يديك. اللهم ارحم وقوفنا بين يديك، اللهم ارحم وقوفنا يوم العرض عليك. اللهم ارزقنا شربة هنيئة من يد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن حوضه لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم ارزقنا محبته في الدنيا، وارزقنا شفاعته في الآخرة، وارزقنا صحبته في الفردوس الأعلى يا ذا الجلال والكمال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا الشيخ خليفة بن زايد، اللهم وفقه لكل خير. اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية، اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية. اللهم وفقه ووفق إخوانه وأعوانه لما فيه خير البلاد والعباد، وأعنهم على شؤون الإسلام والمسلمين. اللهم من أراد دولة الإمارات بسوء فإنا نجعلك في نحره ونعوذ بك من شره. اللهم لا ترفع له راية ولا تحقق له غاية يا قوي يا عزيز يا جبار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم الشيخ زايد وأكرمه كرامة الصالحين. اللهم جازه عنا خيرا، اللهم جازه عنا خيرا، اللهم جازه عنا خيرا، وارحم جميع موتى المسلمين. اللهم من أحسن إلينا فأحسن إليه، اللهم هب المسيئين منا للمحسنين. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام يا رب العالمين حاجة إلا قضيتها ويسرتها. اللهم اقض عنا الدين، اللهم اقض عنا الدين. اللهم أصلح أبناءنا، اللهم أصلح أبناءنا وبناتنا ونساءنا يا رب العالمين. اللهم لا تردنا إلى أرذل العمر. اللهم تقبل منا ما فات من رمضان، وأعنا على الخير فيما بقي فيه يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نعوذ بك من عين لا تدمع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل من خذل الدين. اللهم من أراد ديننا وكتابنا وسنة نبينا بسوء، اللهم اجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز يا جبار يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. رفعنا أيدينا إليك في هذه الساعة المباركة، رفعنا أيدينا إليك وسجدنا بين يديك ووقفنا في هذه الساعة المباركة يا رب العالمين، فلا تردنا خائبين ولا عن رحمتك مطرودين. اللهم ما منا من أحد إلا وله حاجات، فاقض لكل منا حاجاته ويسر لكل منا أمره. اللهم ما قصرت به ألسنتنا فابدأنا به، فإنك أنت المبتدئ بالنعم قبل استحقاقها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم اكتب لنا العتق من النار، اللهم اكتب لنا العتق من النار في هذا الشهر المبارك يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. أشركنا في دعاء الصالحين، وأشرك الصالحين في دعائنا، واغفر لنا ولمن أوصانا وتوصانا ومن له حق علينا برحمتك يا ذا الجلال والكمال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.